صباح الخير عليكم الشيرات. اليوم جينا نكملو كاطو تاع العيد، هادو الكاطويات تاع العيد، سلسلة تاع كاطويات تاع العيد. هنا عندي 250 غرام زبده. اليوم غادي نديرو كاطو محشي بذوق الليمون ب noix coco، ممدوح noix coco بذوق الليمون. صراحة هذه الوصفة انا شفتها في قناه الشيف ابو ساجد العنابي، وجه له تحية من هذا المنبر، وعجبتني الوصفه، قلت نديرها en même temps، نديرها وليداتي في العيد ونشاركها معكم وتشوفوها. نتمنى اللي شاف هذا الفيديو وجه له تحية من هذا المنبر، نقول له يعطيك الصحة على الوصفه. قرصة ملح بنات ما ننسوهاش، تعدل الذوق. عندنا كأس سكر ناعم، عندنا البنات كأس سكر ناعم، نزيدو عليها نصف كأس زيت، 250 غرام زبدة، كأس سكر ناعم، نصف كأس زيت، قرصة ملح، حبة بيض، حبة واحدة بيض. هنايا انا غادي ندير شوية من عطر الليمون، عطر وذوق. مش اكياس طبعا. نديهم الشيرات، خلطهم بال batteur حتى يولوا كريمة على شكل كريمة، ونرجع معاكم نكملوا الوصفة. خليكم معايا الشيرات. انا رجعت لكم البنات بعد ما ضربتها مليح حتى ولات كريمة كما راكم تشوفوها هي. donc نزيدوها نص كاس مايزينا، صفوها. بسم الله، نخلطوا البنات. تجي فيها ريحه الليمون منعشه، لمحبي ذوق الليمون راح تعجبهم هذه الوصفة، يعني وصفه رائعة، الشكر عليها بزاف. نبداو نزيدو بالفرينه الشيرات، نديرو حوالي نصف كيس خميره كيميائية، نصف كيس نديرو الفرينة هنا الشيرات، نديرو هنا الفرينة هنا كملتش الكيس. ونلمو البنات. كما كتشوفوا الشيرات هكا نجمعوها بالاصابع فقط، ما نعجنوهاش. نروحوا معاها بالعقل حتى نلموها هكذا الشيرات ما تشوفوا هكا. هكذا الشيرات معها بالعقل حتى نلموها كاع. انا لميناه البنات. ها هي عجينه البنات، شوف شفتوا الشيرات لميناها تستوها باليد اللي ناشفة. ها دائما العجين ما تستوش باليد اللي تكون في العجين نعجنوا بها، تستوها باليد اللي ما فيهاش العجين. ها عجينه طرية ما شاء الله، رائحتها ليمون منعشه. نديرها في كيس بلاستيكي، خليها ترتاح الشيرات، ونروحو نحضروا الحشو مع بعض. سمحوني. هكذا البنات، هذا هو الكيس البلاستيكي. خلوها ترتاح، خلوها ترتاح، ونروحو نحضروا الحشو مع بعض. الحشو البنات هنا عندي هذا الكاوكاو، انا هنا هذا عندي تقريبا كاس نتاع كاوكاو، لكن الكاس حجم تاعه كبير وكل وحده يعني وكيفاش انا ندير فيها الحشو، لكن نديرها كريات صغار، مانيش حابة الحشو يجي غالب على العجينة. كاس تاع كاوكاو، المنتصف تاعه سكر عادي، قطرات من هذا العطر، جوز الهند معها، خلطوا معها شوية جوز الهند ونديروها كل واحد وكيفاش. انا لميتها بماء الزهر ما تجينيش حلوة. تبغي تلميها معجون المربى، مربى تاع المشمش، تبغي تلميها بالعسل، تبغي تلميها بالطوفيه كراميل، كل وحده وكيفاش. انا باش نقص الحلاوة لميتها بماء الزهر، تخليها ترتاح حتى تولي كيما هكذا. شوفوا الشيرات، ها يعني كي نجيو نكوروها، ها نديروها كرات هكذا كيما هكذا هكذا. سمحوني، ها يعني كريات صغار البنات، ها ماشي حاجة كبيرة هكذا. شوفوا الشيرات هكذا. هكذا هكذا نكملها، نديرها كريات شيرات. كملها، نديرها كريات ونرجعوا مع بعض، نكوروا هذا العجين ونشكلوه مع بعض. خليكم معايا البنات. ودرك البنات نروحو نشكلو كريه تاع العجينة. هذا الحشو، ها درنا كرات هكا صغار. ها هنا درك نروحو نشكلو العجين بعد ما ارتاح، نشكلو العجين هكذا شيرات. بسم الله. يعني ندو، يعني عندك الميزان ديري بالميزان احسن. هكا كريات هكا كونوا هكا هكا هكا. كل كريه ها بلعوها مليح. عندك بغيتي ديريها تكوريها وتحطيها، حطيها نديرو في الوسط تاعها كيما ها البنات، ها هكذا غلقي عليها مليح، ها غلقوا عليها مليح البنات. نكور هكذا نكور. انا ما عنديش الميزان البنات، راح لي مازال ما شفتش واحد. هاكا نبلعها مليح مليح. شوفوا البنات نوريكم كيفاش راح ندير. نعاود معكم حبه هاكا، يعني بالعين، يعني ها الشيرات، ها هكذا العجينة راهي ما شاء الله. نبسطها في يدي هكا، ها شوفوا الشيرات هكذا. ندير حبه في المنتصف تاعها ونغلق عليها مليح، ها هكذا. يعني حاجة سهلة البنات، ها نبلعها مليح ما نخليش فيها تشققات. انا راح نطبخها بمول بنات باه تجيني الحبة قد بعضها، حبات يجوا قد بعضها هكذا. نزيد حبه. يعني البنات les vidéos هم يجوا طوال، يعني نسيي باه ما يجونيش les vidéos طوال بزاف. يعني هكذا الشيرات شوفوا، ها بسطها مليح بيدي، ها نديرها كوريه هكذا نغلق عليها. هكذا. يعني عجبتني الوصفة، شفتها وعجبتني قلت نبارطاجيها مع اخواتاتي. شوفوا البنات هنا، ها شوفوا نغلق مليح. هكذا زيد حبه معكم. شوفوا يعني سهلة ماشي حاجة. العجينة تجي نوريكم كيفاش راح ندير. عندي هذا المول البنات، شوفوا هذا نتاع المعمول. شوفوا انا غادي ندير هذه، شوفوا الشيرات هذه غادي نديرها باش ما تغبنيش. نجيب كيس بلاستيكي هكذا، سمحوني دقيقة. نجيبو ال plat تاعنا، هكذا الشيرات هذه، ها شوف مليح، ها شفتوها هذه. انا راح ندير عليها الكيس بلاستيكي ونقلب الكورية، ها هي نغلقها مليح، نحطها هنا هكذا. شوفوا الشيرات، ها ها، ونضغط عليها مليح. شوفوا الشيرات، ها ها. الكيس بلاستيكي يساعدنا أن نقلعوها بسهولة. شوفوا الشيء، ها ها شفتوها؟ ها نزيد معاكم حبة. يعني هذوك الخطوط ما همش رايحين يبانوا، يعني راح نرمدوها في noix coco. هذه بذوق جوز الهند، محبي الليمون لكن جوز الهند. شوفوا الشيء خدمناه بذوق الليمون. هذا الشيء نقلب عليهم الكيس لما تكون واضحة الصورة الشيرات. هكذا نضغط عليها هكذا نحيها بكل سهولة. هنا نرجع عليها الكيس البنات ونضغط نضغط تولي شكل واحد. الشيرات انا نكمل البنات الكمية اللي عندي كامل ونرجع نزينوها مع بعض. خليكم معايا. وترك ها هو الكاطو تاعنا البنات بعد ما طاب. ها هو، شوفوا كيفاه جا. ها هو ما شاء الله. هذا هو البنات، شوفوا ها هو، شوفوا طاب ما شاء الله، حميمر ما شاء الله. درك هنا الشيرات هنا كما تشوفوا، ها هذا الخليط ها هو، شوفوا هذا البنات مربى نتاع المشمش، confiture تاع المشماش هذا. ها هنايا درت كمية على حسب الكاطو اللي عندي. هنا درت حوالي 5 ملاعق ولا تاع مربى المشمش. ها هو درت عليه نصف عصره نتاع حبه ليمون، نص حبه قارص عصرتها هنا، ونزيد عليه هذا ما يعزز اللون والذوق. هذا اللي يبغوا البنه تاع القارص يجيهم ما شاء الله. شوفوا الشيرات، ودرتهم على نار، درتهم على النار حتى يحمى حتى يولي هكذا. شوفوا الشيرات، ها شوفوا، ودرت معاه شوية تاع مزهره باه يولي هكذا liquide. شوفوا الشيرات هكذا، ها ها شوفوا هكذا يولي liquide كيما هنا. وهو سخون نغطسوا فيه الحبات تاعنا هكذا، خلوهم يشربوا شوية هكذا هكذا الشيرات هكذا، خليهم يشربوا. وعندنا جوز الهند، noix coco، هذه ها هي noix coco، نجيبوها بيضاء ها، ندير لها العطر تاع القارص. هذا عطر ولون في نفس الوقت. ندير بشوية ونحك بين يديا، ندير العطر ملون ونحك بين يديا، نحك حتى نتحصل على هذا اللون. ها شفتوها؟ ها ندير الملون هذا هذا هذا، ندير بشوية ونحك بين يديا، نحك هكذا بين يديا حتى نتحصل على هذا اللون ونخليه ينشف. صاي البنات فهمتوني؟ درك هكذا ها نجبدو الحبة منها هكذا. ونحطوها هنا. حبه منها نحطوها هنا هكذا شيرت. ها هنا نحطوها هنا، نديرو حبات اخرين. طيب الشيرات فهمتوني؟ هكذا وخلوهم يتشربوا داخل. نروحو نرمدو هذا. هكذا الشيرات. ان شاء الله تكون الصورة واضحة. ها هكذا البنات، شوفوا الشيرات هكذا. ها شوفوا الشيرات، ها رمدوهم مليح. ها هكذا مليح. نزيدو هذه الحبة. هكذا الشيرات، شوفوا هكذا. صدقوني الشيرات يجي ذوق ليمون ما شاء الله. المحبين اصلا ال noix coco مع الليمون يمشوا مع بعضهم مليح. ونحطوها هكا، نفضوها ما كانش زوائد، ونحطوها في الكيسات هكذا مباشرة. هكذا الشيرات. ها زيدوا حبة. يعني رمضوها مليح في جوز الهند مليح. ريحة الليمون البنات واش نقول لكم، يعني راها تفحفح هكذا. هكذا البنات، شوف نزيدو الحبة هذه. نظن الطريقة مفهومة الشيرات، واضحة. ذوقها منعش منعش البنات. نكمل انا البنات الكمية اللي عندي باه ما يزيدش يطول الفيديو، ونوريها لكم في طبق التقديم. نتلاقوا من بعد الشيرات. هذا هو الكاطو تاعنا البنات، شكله النهائي يعني جا ما شاء الله، ريحته تهبل، ريحه الليمون ما شاء الله، جوز الهند مع الليمون حاجة ما شاء الله. نقسم لكم حبه البنات تشوفوها كيف جات من داخل. يعني شوفوا البنات، شوفوا شوفوا شوفوا، شفتوا الشيرات، شفتوا؟ شوفوا الشيرات، داك الحشو ها هو، شوفوا نذوق منه شوية. ما شاء الله، يذوب في الفم الشيرات، وبنة القارص ما شاء الله ما نحكيلكمش. منين لحقتوا معنا، كل وحده تشوف فينا ولحقت معنا حتى لهذه المرحلة ويتبع فينا، ما تنسيناش اختي بال like، اللي تشوف الفيديو ديرنا like واشتركوا في القناة فضلا وليس امرا، وفعلوا زر الجرس باش يوصلكم كل جديد. دعموني اخواتي، ما تنسوش تدعموني باش ترتفع القناة وتكبر ويقترح اليوتيوب على المشاهدين. خليكم في امان الله اخواتاتي، الى وصفه جديدة ان شاء الله، وليلة سعيدة، الى اللقاء.